تفضل تفضل رامز. بلا الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. اذا ما تنظمت راح البيت. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. الله على سلامتك. الله يسلمك. اسم الكريم؟ حسن جواد. بيتك اللي هلا عرضنا لك. ايه. كنتوا بالبيت؟ البيت على هاي البرندة اجت ونحن قاعدين على هاي البرندة. الحمد لله كلكم بخير. الحمد لله. بس انت ومين كنت؟ يعني اولادي كلهم، عندي ولد عنده توحد، انا كمان مش عارف هسه وين بدي اروح فيه، الولد ما بيهداش، مش هسه متحير، صار لي ساعتين بروح معاك وهاك بقلب البلد. انت ومين كنت بالبيت غير انا ومرتي وبنتي واولادي اثنين. يعني هذه البرندة قاعدين عليها، هذا الشباب بيعرف، والبرندة الثانية اجت فيها القذيفة. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الله يسلمك. هلا اللي شفنا البيت. الحمد لله على سلامتك وسلامة اولادك. انت يعني بهاي المنطقة بالمحل ما قريب من موقع هذه الحارة الفوق وين ساحة عاشوراء. نعم. ايه لقدام شوي وين السلكرة الحارة الفوق. تركتوا اللي جيرانكم، تركتوا البيوت هونيك؟ كلنا ما عادش في حدا بالحارة فوق، ما عادش في ولا انا بديش اطلع، بعدنا عامل له جارنا عم بشرب انا وياه وعامل له بديش اطلع المرة ذيك المرة طموس صابنا مصاب، قعدنا شهر شهر الخبز ما نشوفوش كيف. قلت له بديش اطلع والله العظيم، بعدني ما مكفي الكلمة الا اجت القذيفه. الحمد لله على سلامتك. الحمد لله. ونحن بعدين بقول لك شغله، شو ما يعملوا قد ما يضربوا نحن ما بنخاف، نحن بنخافش، ونحن هاي الارض النا ومتعلقين بارضنا وما حدا يخوفنا. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك.